برافو برافو، الف مبروك، يعطيك العافيه. وايضا في المركز الرابع والمركز الخامس عداء المملكة المغربية يسيطرون بكل جدارة على هذا السباق، سباق الناشئين لمسافة 6 كيلومترات. المراكز الخمسة الأولى في هذا السباق من المملكة المغربية. انت اعمل وانا بس. مبروك مبروك مبروك، اخذتوا الخمسه، ما خليتوش لحد مكان، ما شاء الله. طبعا المغرب حاضرة في قوة يا مغرب. المغرب رقم 2 ما جانيش. 8. المغرب مرتبة ثالثة للمغرب، رابعة للمغرب، خامسة للمغرب، سادسة للمغرب، سابعة للمغرب. ديما مغرب. مبروك. كلمة كلمة، كلكم كلمة بوزي. سعيدة بوزي، أكاديمية محمد السادس. كنشكر الجامعة الملكية المغربية اللي كتخلينا باش نجيو نظهروا المواهب ديالنا، كنشكرها بزاف، وكذلك كنشكر الأطر اللي جاو معنا ووقفوا علينا وسهروا. قول لي البوزي، قول لي، إلى حدود 100 متر انت في المرتبة الثانية في حوالي 10 أمتار، ولكن في ال 20 متر الأخيرة قمت بسرعة نهائية خارقة وفزت على البطل الجزائري اللي فاز بالبطولة العربية السنة الفارطة. فكيفاش كان السباق؟ كيف كان السباق؟ صراحة السباق كان زوين، البنت تبارك الله صحيحة قوية، الأمتار الأخيرة كانت في المرتبة الثانية بصح، ولكن بغيت نقول عليكم موقع على بطولة عالمية طلعت الجامعة النهار كتبنا بفتحة كروية. هانئا لك. كلمة بنتي. أنا حلوة، أنا اليوم فرحانة، ولكن مسكينة المغرب، ديما المغرب. ديما المغرب. اجي يا باسو، مرتبة ثالثة، ميدالية، أول ميدالية عربية، أول مشاركة دولية. صراحة هي مشاركة جد جيدة، لأنني أول مرة غادي نخرج برا المغرب ونلعب في بحال هاد ال parcours ات. كنبغي نشكر الجامعة الملكية المغربية لألعاب القوى اللي سمحت لي بأنني ننضم للمنتخب الوطني، وكنبغي نشكر المدرب ديالي اللي كيسهر على التدريبات ديالو وعلى المجهودات الجبارة اللي كنقوم بها. كنبغي نشكر الوالد ديالي والأم ديالي اللي حتى هما الصراحة كيعاونوني بزاف. وشكرا لك انت. كنشكرهم حتى هما، كنشكر جميع الأطر اللي مشاو معانا وسهروا. شكرا لك. سهام مروي شريفة من اتحاد عين حلوة فرقة بن. كنشكر أستاذ قابو المدرب ديالي وأستاذ حميد، كنشكر جميع الأطر. الصراحة كان سباق زوين، وأول سباق ليا في البطولة العربية في ال cross. الحمد لله احتليت المرتبة السادسة، والحمد لله مرة جاية إن شاء الله ندير. إن شاء الله بإذن الله. عزابة. اسمي عزابة سريع وطن العقوبة. كنشكر المدرب ديالي عبد الكريم سيدي اللي قام بالمجهود، كنشكر الأطر اللي جاو معنا، كنشكر الجامعة الملكية اللي ضمنت أنني نساند الفريق الوطني، كنشكر الوالدين ديالي اللي كانوا أول مساندين ليا، كنشكر جامعة الألعاب. شكرا لك يا بنتي. زيد معايا الصديق حسنة. مدينة كنت فوزة. كنبغي نشكر الأستاذ ديالي عبد الكريم مناف والرئيس ديالي أمنال، كنبغي نشكر الأم ديالي والأب ديالي اللي سانديني، كنبغي نشكر كاع الأطر وكنشكر الألعاب القوى وكاع الأطر اللي عندي.